بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. عباد الله، ويا طالبي القرآن والأحاديث النبوية، إذا تعلمتم القرآن وتدبرتم فيه وجدتم كثيرا من الآيات التي تذكركم الوظائف التي تعود إليكم. منها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إن هذه الآية القرآنية المباركة تدل على أن الله سبحانه وتعالى لم يخلقكم عبثا. إن الله سبحانه وتعالى لم يخلقكم إنسان فحسب، بل جعلكم من المسؤولين وجعلكم من الذين اصطفاهم الله سبحانه وتعالى، الذين يقومون بالأمر الذي قال الله سبحانه وتعالى به، الذي أمر الله سبحانه وتعالى بأدائه. واصطفاهم الله سبحانه وتعالى لأداء المسؤوليات التي يريد إفرادها ويريد تنفيذها في كل مجال وفي كل ميدان وفي كل شعبة من شعب الحياة. ولكن للأسف يا طالبي القرآن والحديث، إنني أقول لكم وإنني أشكو إننا قد فرقنا بين الوظائف. إن هناك قد ظننا أن هناك وظائف مختلفة، هذه وظيفة مختصة بهؤلاء الرجال وهذه وظيفة مختصة بهؤلاء الرجال. فالذين يقولون عن أنفسهم أنهم من العلماء فإنهم يظنون أنهم مختصون بتعمير المدارس والمكاتب والمساجد، فإنهم قد عرفوا أعمارهم عن هذا المجال السياسي. فهؤلاء الذين قد فرقوا بين حياة النبي صلى الله عليه وسلم المكية وبين حياة النبي صلى الله عليه وسلم المدنية، فهناك رسول واحد وهو محمد رسول الله، هو واحد الذي حياته مشتملة على الحياة المدنية والحياة المكية. وإننا قد ندعي أننا من الوارثين للنبي صلى الله عليه وسلم، وإننا قد فرقنا حياتنا بين هذا وبين هذا. فالذين يتوجهون إلى هذه الجهة لا يتوجهون إلى هذه الجهة، رغم ذلك أن هناك كلتين الجهتين مهمتان. فيا أيها الناس، فقال الله سبحانه وتعالى عن هؤلاء الرجال الذين يفرقون بين هذا وبين هذا، رغم قولهم من المسلمين، رغم قولهم من المؤمنين، ولكن الله سبحانه وتعالى يقول عن هؤلاء الرجال الذين يفرقون بين هذا وبين هذا: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم في الحياة الدنيا ويردون إلى أشد العذاب والله والله عما تعملون. إنكم تؤمنون بأداء الصلاة، إنكم تؤمنون بأداء الزكاة، إنكم تؤمنون بأداء الحج، وتقولون بأننا من الحاجين، وأنا حاجي وأنا نمازي وأنا مصلي، وتكفرون ببعض. إنكم قد كفرتم بالميدان السياسي، إنكم
حياة الشعب التي هي مؤدية إلى تنفيذ الإسلام والإيمان. فيا أيها الطلاب، هذه الوظيفة تعود إليكم أن تتدبروا في القرآن وأحاديث النبوية وتستنبطوا المسائل والقضايا لتحليل المسائل المعاصرة وتفهموا عامة الناس الذين يظنون أن هناك ميدان مختلف للإيمان، رغم أن الإيمان هو ميدان واحد. الإيمان يشتمل على كل شعب الحياة، ومن يفرق بين هذا وبين هذا وهو ظالم وهو كافر في غير القرآن والحديث. فإن حياة النبي صلى الله عليه وسلم المكية والمدنية تدعونا إلى أن نتدبر في حياته ونطلق حياته على حياتنا وعلى حياة عامة الناس. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.